بص، هو انت لو مستني مني اقولك انه كان لاعب سريع ومهاري وهداف، فاحب افاجئك واقولك ان اللي قبلنا قالوها زمان: خير الكلام من قل ودل. وبما اني من مناصرين الفكره، فاحب اقولك ان لاعب النهارده موهوب لدرجه انه اتقال عليه انه خليفه بيليه، اسطوره كره القدم البرازيليه. ولكن اللي قال هنا مش بس الناس، ولكن ده بيليه نفسه اللي قالها: اني سعيد اني اشوف خليفتي في الملاعب. وده بقى اللي يخليني ابدا الحلقه على طول من غير مقدمات. روبينيو كان مواليد البرازيل سنه 84. بدايته بقى كانت في ناشئي نادي سانتوس سنه 96، واستمر في التدرج مع مراحل الفريق لحد ما يتم تصعيده للفريق الاول سنه 2002. يعني ساعتها كان عنده 18 سنه. وطبعا اي لاعب مكانه هيبقى في وسط ضغوطات كتير بسبب البحث عن مكان في التشكيله الاساسيه للفريق الاول. ولكن ده بقى بالنسبه لاي لاعب، انما بالنسبه لروبينيو فكان عليه ضغط اكبر بكتير، وهو فكره مقارنته باسطوره كره القدم البرازيليه بيليه. والحال ان هو كان فعلا شبهه في كل التفاصيل، لدرجه ان بيليه نفسه قال انه هيكون خليفته في الملاعب. وطبعا جمله زي دي قادره تخليك كناشئ ما تعرفش تلمس كوره بسبب الضغوطات، او انك تاخد الجانب الايجابي في الموضوع وتتاكد ان فكره ان اسطوره زي بيليه يقول عنك الكلام ده معناه انك انت جامد ومفيش منك اتنين، وهوب ثقتك بنفسك تعلى، وساعتها هتقدر تخرج افضل ما عندك. والحقيقه بقى ان واقعيا روبينيو بدا الموسم بالمشاركه في 24 مباراه، سجل فيهم 6 اهداف فقط. والنتيجه لده ان سانتوس ينهي الموسم كوصيف للدوري البرازيلي ويخرج من نهائي الكوبا ليبرتادورز ضد بوكر جونيور. وحتى مع المنتخب البرازيلي في بطوله الكونكاكاف، البطوله اللي فيها لاعب لا يتجاوز ال 20 سنه يشارك مع الفريق الاول ويقدر يكون من ضمن الاسباب في صعود المنتخب للنهائي، وتحديدا بعد ما صنع هدف في الفوز على كولومبيا، واللي بيها المنتخب البرازيلي يصعد لمواجهه المكسيك في النهائي. ولكن ساعتها المنتخب المكسيكي يسجل هدف في الاكسترا تايم، واللي بيه يقضي على امال البرازيل في التتويج باللقب. والحقيقه بقى ان بالنسبه لروبينيو ده مش مقياس انك تحدد انه اخذ كلام بيليه بالسلب او بالايجاب، لان في الاول والاخر كره القدم لعبه جماعيه، ومهما عملت ممكن يجي زميلك في الفريق يضيع عليك كل شيء. ده حتى ميسي خسر 3 نهائيات بسبب هجوايين، وده سليم وكل حاجه. بس لما نعرف ساعتها ان روبينيو فاز بجائزه افضل لاعب في البرازيل وكمان انضم للتشكيله المثاليه لقاره امريكا الجنوبيه، ساعتها هنتاكد انه استخدم كلام بيليه بالشكل الايجابي. لا ومش بس كده، ده كمان يعلي على نفسه ويبدا موسم 2003 2004 بالمشاركه في 37 مباراه ويسجل 21 هدف، وبالارقام دي يكون احد اسباب تتويج سانتوس بالدوري الثاني اخر 25 سنه. واكمالا بقى ساعتها يدخل التشكيل المثالي في القاره للمره الثانيه على التوالي، عشان مع نهايه الموسم تجيله بعض العروض الاوروبيه. ولكن نادي سانتوس ساعتها ما يوافقش على الكلام ده، لانهم عارفين ان موهبته كبيره ومش هيخرج غير لما النادي يستفيد منه بشكل كامل. وده بقى اللي ياخدنا لبدايه الموسم، واللي فيه روبينيو بداوا متاخر جدا بسبب ان في عصابه خطفت والدته، وبعد ما دفعوا لهم الفديه والدته رجعت بعد شهر ونص، وتحديدا كان في اخر ديسمبر. وده اللي خلى روبينيو يشارك قليل، ولكن على الرغم من انه شارك في 12 مباراه الا انه قدر يسجل 9 اهداف. وده اللي خلى مع نهايه الموسم تجيله استدعاء من المنتخب في كاس القارات 2005، البطوله اللي فيها روبينيو تالق وقدر يكون من اسباب وصول المنتخب البرازيلي للنهائي، وتحديدا بعد ما سجل في اليونان وبعدها يصنع في اليابان، واهمهم كانت صناعه هدف في الفوز على المانيا في قبل النهائي، عشان بعدها المنتخب البرازيلي يصعد لمواجهه الارجنتين. ولكن ساعتها رباعيه ادريانو وكاكاو ورونالدينيو تنهي المباراه بتتويج المنتخب البرازيلي، واللي بيها تكون اول بطوله لروبينيو مع المنتخب. لا استنى، ده القصه ما انتهتش على كده. ده ساعتها روبينيو يفوز بافضل لاعب في البرازيل ويدخل تشكيل العام في القاره، ويكملها بالفوز بافضل لاعب صاعد في العالم في اول نسخه من الجائزه من مجله وورلد سكر. والنتيجه لده تجيله عروض من كبار اوروبا، ولكن دخول ريال مدريد اللي كان ب 24 مليون يورو يحسم الصفقه. وفعلا يبدا موسم 2005 2006 بالمشاركه في 51 مباراه ويسجل 11 هدف ويصنع 9، ولكنه يكون موسم صفر على الريال. وحتى بعدها لما جات له استدعاء للمنتخب في كاس العالم 2006، البطوله اللي فيها المنتخب البرازيلي قدر يفوز على كرواتيا واستراليا واليابان في اول 3 مباريات، وبعدها يفوز على غانا، عشان بعدها يصطدم بالمنتخب الفرنسي في دور الثمانيه في المباراه اللي استمر فيها التعادل حتى ياتي وقت هنري، ومع تسجيل هنري الهدف يتم اقصاء المنتخب البرازيلي. وده بقى اللي ياخدنا للموسم اللي بعده، الموسم اللي روبينيو بدا احتياطي في اول مباريات، ولكن بعد ادائه ضد برشلونه في الجوله السابعه في المباراه اللي فيها روبينيو صنع هدف واخد راجل المباراه. والنتيجه لده ان يكون في اعتماد اكبر من المدرب عليه، لدرجه انه شارك في 43 مباراه، وعلى الرغم من انه لعب في 4 مراكز مختلفه الا انه قدر يسجل 8 اهداف ويصنع 6، واللي بيهم يكون احد اسباب فوز الريال بالدوري الغائب منذ 4 سنين. وده جميل وكل حاجه، انما الاجمل بقى كان في استدعاء للمنتخب في كوبا امريكا، البطوله اللي فيها روبينيو انفجر حرفيا وكان السبب الاكبر في وصول المنتخب للنهائي. واللي يسالني ازاي، هقول له ان المنتخب البرازيلي سجل 4 اهداف في ال3 ماتشات بتوع المجموعه، اهو روبينيو بقى هو اللي سجل ال4 اهداف دول للبرازيل. لا استنى، ده بعدها يسجل ثنائيه ضد تشيلي، واللي بيها البرازيل يصعد لمواجهه الارجنتين في النهائي، في المباراه اللي المنتخب البرازيلي خلصها بدري ولحد الدقيقه 70 كان متقدم بثلاثيه، واللي بيها يتوج البرازيل بطلا لكوبا امريكا على يد روبينيو اللي كان هداف البطوله، ويكملها بافضل لاعب في البطوله. عشان بقى بعد العظمه دي روبينيو يبدا موسم 2007 2008 مع الريال بالمشاركه في 42 مباراه ويسجل 15 هدف ويصنع 12، واللي بيهم يكون احد اسباب فوز الريال بالدوري الثاني على التوالي. ولكن مع نهايه الموسم كالدرون رئيس نادي ريال مدريد من بعد ما كان واعد روبينيو بالتجديد ما يسالش فيه من باب
انه يوفر الاموال لصفقه رونالدو، وده اللي عرف روبينيو بعدها ان النادي كان عايز يستخدمه في صفقه رونالدو كبدل يعني ودفع الفرق وكده، ولكن تفشل صفقه رونالدو وبعدها النادي قرر التجديد لروبينيو، ولكن ساعتها يرفض وقال انه ساعتها مصر انه يروح تشيلسي اللي كان مقدم عرض ضخم، وساعتها ريال يوافق. ولكن ساعتها ثقه تشيلسي في ان اللاعب كده كده جاي تدي الفرصه للمان سيتي، النادي اللي في اول يوم من بعد استحواذ مجموعه ابو ظبي الاستثماريه عليه يقدروا يخلصوا في اللاعب بصفقه تتجاوز ال 32 مليون يورو، وفعلا يتم انضمامه موسم 2008 2009 يكون الاول له مع السيتيزن، الموسم اللي فيه روبينيو شارك في 42 مباراه وسجل 15 هدف وصنع 9، والسيتي ساعتها ينهي الدوري في المركز العاشر. ومع نهايه الموسم تجي له سدعه للمنتخب في كاس القارات، البطوله اللي فيها روبينيو كان احد اسباب فوز المنتخب باللقب، وتحديدا بعد ما سجل هدف ضد امريكا وصنع في ايطاليا، وبعدها يصعد لمواجهه امريكا تاني في النهائي في المباراه اللي كان المنتخب البرازيلي فيها متاخر بهدفين لحد نهايه الشوط الاول، عشان بعدها المنتخب البرازيلي يعمل رومنتادا وما تجيش عليه الدقيقه 84 غير وهو متقدم ب 3-2 عشان يتوج المنتخب بكاس القارات، واللي بيها تكون البطوله الثالثه لروبينيو مع المنتخب، عشان بعدها يرجع يبدا الموسم باصابه في الانكل واللي بيها يغيب اكتر من شهرين ونص عن الملاعب، وبعدها يرجع ما يلاقيش مكانه في الفريق، والنتيجه لده هو قبول طلب اعاره سانتوس، وفعلا يكمل معاهم الموسم عشان يكون شارك في 14 مباراه ويسجل هدف ويصنع 3، ولكن هدفه الوحيد ده كان مميز جدا لانه بالكعب. ومع نهايه الموسم تجي له استدعاء من المنتخب في كاس العالم 2010 البطوله اللي فيها روبينيو صنع هدف في الفوز على كوريا، وبعدها تسجيل هدف في تشيلي وهولندا، وده ما يكونش كافي ويخرج المنتخب البرازيلي من ربع النهائي على يد الطواحين الهولنديه، وعشان مع نهايه الموسم السيتي يرفض عرض سانتوس في شراء اللاعب ويقرر يرجعه، ومع عودته روبينيو يصرح بانه كان بيحاول انه ما يرجعش النادي باي طريقه، والنتيجه لده تجي له عروض من بشكتاش وفنار البخشة واي سي ميلان، وطبعا الموافقه كانت على عرض ميلان اللي كان بما يقرب من 21 مليون يورو، وفعلا يتم انضمامه، وموسم 2010 2011 يكون الاول له مع الميلان واللي بداوا بالمشاركه في 45 مباراه، وعلى الرغم من انه شارك في 5 مراكز مختلفه الا انه قدر يسجل 15 هدف ويصنع 6، واللي بيهم يكون احد اسباب فوز الميلان بالدوري الغائب منذ 7 سنين، وده مهم وكل حاجه، ولكن الاهم بقى كان في الموسم اللي بعده، الموسم اللي فيه روبينيو شارك في 40 مباراه وسجل 10 اهداف وصنع 12، والميلان ساعتها يبدا الموسم بالفوز على الانتر بثنائيه ابراهيموفيتش وكيفن برينس بواتينج، واللي بيهم يتوج الميلان بكاس السوبر الايطالي، وبعدها كان عنده فرصه اكبر للتتويج بالدوري، ولكن لسوء الحظ يخسر اللقب بفرق 4 نقاط عن اليوفي البطل، وده اللي ياخدنا للموسم اللي بعده، الموسم اللي فيه روبينيو شارك في 26 مباراه وسجل هدفين وصنع 5، وقله الارقام دي كانت بسبب اصابته اللي كانت سبب في غيابه اكتر من شهر ونص، ولكن بعد العوده برضه يرجع وما يلاقيش مكانه، وده اللي يخلي نادي سانتوس يقدم عرض، ولكن ساعتها ما يتمش الاتفاق مع الميلان، ويرجع يبدا موسم 2013 2014 مع الميلان بالمشاركه في 32 مباراه ويسجل 5 اهداف ويصنع زيهم، ومع نهايه الموسم اخيرا يتم الاتفاق ما بين ميلان وسانتوس، ويرجع سانتوس سنه على سبيل الاعاره، وفعلا يقضي معاهم موسم 2014 2015 بالمشاركه في 20 مباراه وتسجيل 6 اهداف، وساعتها ما يكونش سبب في فوز سانتوس بكاس البرازيل، ومع نهايه الموسم يرجع ميلان، ومن ميلان يروح لنادي جونزو الصيني ويقضي معاهم الدور الاول من الموسم بالمشاركه في 10 مباريات وتسجيل 3 اهداف، ومع بدايه الدور الثاني يتم انضمامه لنادي اتلتيكو مينيرو البرازيلي ويقعد معاهم من فبراير 2016 لحد يناير 2018 بالمشاركه في 80 مباراه ويسجل 31 هدف ويصنع 12، واليوم يكون هداف الدوري البرازيلي سنه 2016، وكمان قدر يسجل هدف في الفوز في النهائي على كروزيرو واللي بيها يتوج اتلتيكو مينيرو باللقب، وساعتها ما يكونش فيه جديد غير انه من بعد ما قضى الفتره دي مع مونيرو يتم انضمامه لنادي استفاد سبورت في تركيا ويقضي معاهم الفتره من يناير 2018 لحد يناير 2019 بالمشاركه في 30 مباراه ويسجل 12 هدف ويصنع 5، ومع بدايه الدور الثاني من 2018 2019 يتم انضمامه لنادي باشك شهير، وعلى الرغم من انه شارك قليل جدا الا انه سجل 4 اهداف وصنع 3، وبعدها يبدا موسم 2019 2020 بالمشاركه مع باشك شهير في 24 مباراه وما يسجلش ولا يصنع ولا هدف، ولكن سيظل اسمه وسط حاملي لقب الدوري الوحيد في تاريخ النادي، ولا مش بس الدوري الوحيد، لا دي كمان البطوله الوحيده في تاريخ النادي، وده جميل وكل حاجه، انما الاجمل بقى ان مع نهايه الموسم يرجع سانتوس وقبل ما يشارك معاهم يقرر الاعتزال بعد ما تجاوز ال 36 عام، وبعد ما قدم مسيره عجيبه بكل المقاييس، واللي كانت بادئه بانه خليفه بيليه في الملاعب فجاه تتحول مسيرته بشكل عجيب زي ما انت شايف كده. يلا ما علينا، خلينا نروح لارقامه واللي فيها شارك في 550 مباراه وسجل اكتر من 145 هدف وصنع اكتر من 90 وفاز فيهم بالدوري الاسباني والبرازيلي مرتين والايطالي والتركي والصيني مره، وكمان فاز بالسوبر الايطالي والاسباني بالاضافه لكاس البرازيل مع سانتوس، وده كان مع الانديه. اما بقى لو رحنا لمشاركاته مع المنتخب واللي تتمثل في المشاركه في 100 مباراه تقريبا وتسجيل 29 هدف وصناعه 22 وفاز فيهم بكاس القارات مرتين وكوبا امريكا مره، وبس يا سيدي وبكده وصلنا لنهايه الفيديو. طبعا لو عجبك الفيديو ما تنساش تعمل لايك وتقول لنا بقى تحب نتكلم عن مين الفيديو الجاي. سلام.